الإنسان اللي يأتي إلى زيارة حسين، هذا العرق الذي يعرقه من كل عرقه الله عز وجل يخلق ملائكة تسبح وتستغفر له. هذه الأشياء فوق ما يقوله العقل، يدركه العقل، وفوق ما يفهمه العلم، لا العلم يفهمه ولا العقل يدركه. هذا من أنباء الغيب. الرواية في المزار الكبير قال: روي أن الله عز وجل يخلق من عرق زوار قبر الحسين. لاحظوا القضية، من كل عرقة، مو من كل العرق، من كل عرقة. هسه هاي العرقة قطرة من العرق يحتمل. من كل عرقة يخلق الله عز وجل 70,000 ملك يسبحون الله ويستغفرون له، لصاحب العرق هذا. ولزوار قبر الحسين شكد يوم، يومين، 3 سنة، سنتين، إلى قيام الساعة. شيء ما يندرك هذا العقل، فوق العقل. دققوا في الرواية، مو زيارة الحسين وهو جالس في بيته، هذا خاص لمن يأتي إلى قبر الحسين عليه السلام. شكد يعرق الإنسان، يعني يمكن كل زيارة راح يحصل ملايين من الملائكة يستغفرون له ويستغفرون لزوار الحسين إلى يوم القيامة. هو ميت في قبره، ذول الملائكة يستغفرون. بعد هذا شلون ما يدخل الجنة؟ اللي ما يسوي هذا ويفوت هذا الأثر، هذا هو الحرمان الحقيقي. في هاي الرواية اكو دلالات. الدلالة الأولى أن العرق الذي ينضحه المؤمن في طريق زيارة الحسين نور، يشوفه هو ماء، بس هو في حقيقته نور. ليش؟ لأن الله عز وجل يخلق من هذا العرق ملائكة. الملائكة من شنو ينصنعون؟ خلق الملائكة من نور، مو من طين. طين البشر، النار الجن، شياطين دخان. الملائكة من النور. إذن لابد وأن يكون هذا العرق الذي ينضحه المؤمن في طريق زيارة قبر الحسين نور، حتى الله عز وجل يخلق منه ملائكة. هاي القضية لا داعي للاستغراب منها أبدا. ليش؟ لأن الأمر إذا يتعلق بإرادة الله وقدرة الله تقف العقول وتقف العلوم وتقف الألسنة. ماكو واحد بعد يقدر يستغرب منها، لأن الله يقول أنا أخلق